سلام كمية تصرحوا زي خبركم من فتوات تختتلتي مدب سابوين تايمس لمون كم تلمود ناس ساعات زحرنا لكم حتى صارتن وانا ونزبلنا يمزينات هتحزنا لكم مسينا لنا نسالنا مكتال لكم نقدم فالما عندنا تعطونا بخم ممكن قبل عبي تقراي بزي فقد منقس تتكلو زلو كيلاتات بقول تفتقط أكبلو جنرال تادسا وردا أتنكيقم بزرزر أن ملكتو قداي كخونيوم مس قداي صمدو تتحيزو أمونغو إيرتروين تقراين زي تقبرا كبيت كركر زملكت حبريتاون بصفحو كفلكم لوخك قدم منستر دكتور أبي أحمد تشكيمو السودان زمرحة أي تجيتها وردا وردت تشكيمو كان زمتة تجلس الله أبز قداون زرزر حبريتك ناس معكم منام حبيركم نصل لايك كومنت شير سبسكرايب قوارين زنقم سنة أنهيت بريزيدنت جزيرة من محدار تقرأ ليتنال جنرال تادسا وردا بزي فقاد زتكالو زلو كيلاتات بقول تفتات أو كبلو عزيزون بريزيدنت التمالي نابي من محدار زوباتاتن من محدار كتما وردان كفلة كتمان عبد الصحافوت انكر الزبالة دبدابي بزي فقاد زتكالو كيلاتات أو كبلو عطنكي علوم اتي بشمت خاب جنزبه نبيت مزاقات جابيت تبخيلو ببخباب يتفتيرو زلو كيلاتات نناس زي تقدب من كسعاس شقطات فريات سفي انكفات مقانو از دما اب كل مداي نقدن انفستمنت من قصاص بفلاي اب سرع من قصاص نقدن ايكونومي كلنا زساتفو نغارو امصتن لاختن كوميشن غمرخ تكالات ترانسبورت زبول اكلات سفي قريتا زقربلو كوتاس حقاوي زي تقدب انكفات زي بلو زوره نقدي اب مفتار حزون شجر له كبل يجلس بمسرته كلا متياش زخله كما كلل زملكتونا يصطت اكل سرحه تصطتا مخبار انت دلي ويدما كم اسرار حب هاجر درجه كم جمرك زبله بفيدرال زفقد خوينو كابز وصا جن زخون اكل كلا كطايش سيغبان ناز مسرت غيرو ممرح زوردن بايجنسي نقدن سددن ناب بيرو لمعتن كتمان كونستراكشنون تصحيفو منبارو يفلت كبل تدبدب يزخخر يخون بر حزون أنت خنا اتسقم زي مفتوحهم حقاوي ناس زي تقدب من قصاص النقدن نايس أنا تشكركرتن سفيح شجر يفتر سلازلهم بزملكتو أكله نايس تصرحتي ويدما بكوميشن جمرك كابز تتعيش كيلا وصعي كاله كيلا ويدما جمد زرقيخه تشكركرتي دو مبال زي تخال كلام مخانو بتبقي اندافلتكم ببدرجو زلو عمررها طب كتتلن قصصرن جبره نفلت كبل جزيا من محدار تقري عبد الصحافوت انكر زبالة دبدابي عملاقيتو اللوم قداي صمدو نابل معسدو ويسناب كينات ابز بالرئسي اب براخشو ابز تدالو مدرخ غازيطኛን نطاف محبراو ميديان تقالاسي برغير محمد زخون سلطنه جرماي مس اب تግራይ ዝንቀሳቀስ ፖለቲከኛ ክንፈ ገብረ ዮሐንስ ከቢድ ክርክር አካይደም ይም በወገን ክንፈ ገብረ ዮሐንስ እቲ አመንጎ ትግራይን ኤርትራን ዝተጀመረ ጽምዶ ተጠናኺሩ ቀጽለ ዝልዓለ ክርክር ዝተገበረን ተኸውን ሰልጠነ ግርማይ ድማ ብትርቃውሞ ተሰሚዕሎም سلطنة كنجركا تجراي أب إرترا أتيو سراويت هي سلطنة إرترا أب تجراي موتيو سراويت هي سلطنة هذا تنحني هذا أوفيشال زغنة بمنجست زمرح ويبودو زمرح ركب عيراهون عيراهان أنا زوج عزلخو منجست تجراي حلفنا توسيدو ركب كفت ملوه يزلزلخو أما أخيلو مس منجست إرترا سلام أو ركب كفت ملوه يزلزلخو هذا بسلام مغنياتو أمونغو تجراين نفتح حق مسألة أمونغو تجراين إرتران ويك أمونغو إثيوبيان إرتران بإثيو إرترا تورنت مغنيات بوعل الجرس دو إثيو إرترا تورنت تطويلو وعل الجرس نايم الفتسام قديت هزلونا إثيوبيا منجستيو ነገር ግን ናይ ኢትዮጵያ መንግስቲ እትውዕል አልጀርስ ከይፍጸም አመንጎ ትግራይን ኤርትራን እተሐውት ደጉይሉ እንታን ክነብር ቀጻል ዝኾነ ደምፍሳስ ምንታን ክህሉ ሰራዊቱ አውጪኡ ናይ ኤርትራ መንግስቲ አመሬቱ እዩ ዘሎ ይሉ ክሕደት ዝፈጸመ ናይ አብይ መንግስቲ እዩ ስለዚህ ስለይኑ ሕጊ
كحدت كفتملنا نكلو أمونغو إرتران تجراين حلفنا توسيتنا عرق أوريدنا ناكل أي دم فساسن كيناتن كينا أتو مسرح بزخنا ملكعو سحتت يقولوا كان كنقرأ صنع سلطنة جزء ودمو دحر فتنات كجزء مسوي حنا مزجب كان تنح عدل كواكع دحر كتمل سيغا سلازي مس حقته تتحايزو أوزع عدزي حق تزهلو نيرو نحق العلاونة تزهلو نيرو نبع الخازت أيش كاي يختفرس عطو أي فترن حدا خال أي أبي حمد ناي حق ناي مفتسام دليت تزهلو نيرو وعد بريتوريا مولو بمولو فاتسيمو تقرأي أكاد حق منقست غيرو مرجع تخايدو استرقاقع حايل مفتار إكال نيرو إيو سلام وراد إكال نيرو إيو نقر قل حزت هاي خاطر السعزة لها وعد بريتوريا سلاسة فرمه مس أبي كستاي سلاسة قبرس نحناكو وشتي تبقى ألنا مولو بمولو اتفلا لنا بتوعد بريتوريا نراخبينا سلازي توعد كفتسام خلط عمد تموكير إيو ناي أبي منقست دليتي يقولون ترى زي كونه تقرأي أوشت أو مبتتانن تجرن إنفستنا جبرة تقرأي بتعمل استدخمة كل ساعات مليس خوارر مدلوات يجبر له صو تقرأي تاي تجبر أبي أحمد زينة تدالوه نتقرأي كتف الناس رحسي تقرأي مسير تراز اللوات أجن بسلام يتود مسام حراز اللوات أجن بسلام يود زي ما كم نايت عنا يكونه سلازي أنا إرترا كمنا يبعلم روحي بقصو أمحرا كمنا يبعلم روحي بقصو تهدارو جن نزمت أن حدا جان مكل خال كتسأل زخونة جونسايد اللي علينا في الصمل سلازي زي كنكلا خل كنصرح يقبع بس كعزي زي إذا أكل تصريحي له أي أمنن بدن بكسرح اللوو organized بزخونة بمنقستيز مرح سلطاوي ركب كفت أملوه خالد نمن تايحزي سلطنة كتحت تكلم خاسي نا أبي منقستي مدلاوات نمن تاي ترسل أبي منقستي وعند بريتوريا خيفت سما نا إرترا ورار فتسمو أنا أتكن سنك أنكوكم يهيلو نابكال أيدم منت كأتو كفتن نكلو إذا سبزي تايز بهك مبال تخيليها قتلو قداي الجرس كيودع قداي بريتوريا كيودع كالي نايك أي حمحر أجندا زمز الزلو حيلي من تايل كاخت حتى تكتكل لك سو تدارو تاينك بردع أبي حمد موتيو بوشتن بدقن النافرسنا عرسنا خنكلا خللو نخل كلو نجر عدلت فينا سوق نبت تركم زيول الحين خوينا نقرأ in fact ناي أبي حمد دليت قلسي ناي إرتران أمحاران حيلي حسكا تقراي موقع ناي تقراي حسكا إرترا موقع ناي تقراي حسكا أمحارا موقعي زي بروجكت زي أو زخونة ساعات أو كبير كخيل اللوه كلتي يوم حيلتات مسؤول تسلفهم وقع عمنا حزة تاريخ نسخمي قرنا نحنا ندقم بزخونة ملكعيو سلطان اختل علو زلكا تقراي عرسات الكلاخل إرتراون عرسي الكلاخل أما نقول تقراي إرتران زقبر ركب كويناتو يويلكا كوينات كويس متصلو حزكو قلتي أمرك كفت إمام كينات عندهم خمسة لو غيرك أخذوا لها زي فتسم دي جاي أبي أحمد كينات كم زيد اللي غيرك أخذوا لها زي فتسم دي جاي أبي أحمد كينات يزدل كل نجار بحيل هو ده يزدل سلازي نيرتراون تدقس حوله نم حراون تدقس لما حوله نحنا دما أمدفع نملاون نمكرر لنا سلازي كاوزي كل وتسألنا ناب بورت السودان زعتو لوخ من محدار أبي أحمد بزيفرة مليسوم بريدوان حسين جيتا ردا زمرح لوخ من محدار أبي أحمد ناب بورت السودان دحر مئتو
بريزيدنت العلاي بايتو السودان ليتران جنرال عبد الفتاح البرهاني كرخبو فقادنيا بزي مخوانو بزي فره نابعدهم كملسو كمز تجددو تقلصولهم كمز فلت ابز على ورحي قنبت 2016 عام تمرت بعقوزات رقز ابي حمد باكال بورت السودان بصحو بزي فره مملاسو ذكر انتخون ኢትዮጵያ መጋበሪያ ሕብራት ዓረብ ኤምሬትስ በመቋን ምስ ሰራዊት ደዓመል ሰሪዕ ወጊና ኣብ ርእሲ ህዝብን መንግስትን ሱዳን ቁልዕ መጥቃዕቲ ትፈጽም ምህላዋ ዝፍለጥ እዩ ክብል ወነ ማዕኸናት ዜና ሱዳን ይጣሳ ኣብ ዝቀረበ እዋን ኣብ ርእሲ ፖርት ሱዳን ዝተፈጸመ ናይ ድሮን መጥቃዕቲ እውን ናይ ዝመርአያ እዩ ክብል ወን ዘ ናሽናል ኢንተረስት ይገልጽ ነዚ ስዒቡ ግን ኣብ ልዕሊ ጀነራል ሓምዳን ዳጋሎ ዝመርሖ ደዓመል ሰሪዕ ዝበጽሕ ዘለዎ ወተሃደራዊ ኪሳራታት ስዒቡ መሪሕነት ቀዳማይ ሚኒስተር ዶክተር አብይ አህመድ ወተሃደራዊ ዓወት ምዝቀንዖ ዘሎ ጀነራል አብዱል ፈታህ አልቡርሃኒ ርክባት ንምፍጠር أوشت أحد عمت بعلو قدام منستر دكتور أبي أحمد حويسم عبز عمت زي بريدوان حسين أي تجيتا شورد زمرح له كجله نخلت جزي ولا قانت الأخ مسأل برهان كفت رز دليل صمدو كيسمر لك ترف كيلو جنرال عبد الفتاح البرهاني ركب منجست إثيوبيا دعمل سريع سبابيرم أب عوتك الكلمة بالو سعبو ما رحنا قدام منستر دكتور أبي أحمد جازك ملس ولا قا أنت فتنا فاتسمو تقبل نتركب أي خالن حورات عرب إمريتس بجنرال حمدان داغالو مزمرح دعمل سريع حويسم مس منجست إثيوبيا أمرت بمفطر عب السودان زجبر زلو كينات بعوت بمزسم زوبا معرف تجري حويسو عب السودان زركب جازيف تحرس مريته عب تحت قزء صران مئتو تلمات انقصاص ولا قوانت نبرت إذا من انقصاص زجنه جنرال حمدان داغالو بزجت أمو كبير وتحضروا كسارة فاتسيمو كسمر خالن نازل سعبو حبرات عرب إمريتس كاب جنرال حمدان داغالو سعادته وتحضروا عوت بجنرال عبد الفتاح البرهاني نمك حس نمرحنات قدام منستر دكتور أبي أحمد تطعيمها كتشمقل ولا كنت فتنت كل التجزيز تجبرنا شمقلنا قعزو فرع البقوينو كم زتزازمك في التخيل اللوم